كي دايرين؟ مرحبا بكم في فيديو جديده. كي داير رمضان عندكم؟ كي مدوزين رمضان؟ غلبكم ولا غلبتوه؟ قولوا لي انت باين غلبك غير بالتلفه ديال الهضره. انا ديما الهضرة تعب عليا. J'espère que كدوزو نهاراتكم مزيان. عاودوا لي قولوا لي في les commentaires شنو كديروا في هاد رمضان، شنو الشهيوات اللي جربتو، شي حاجة بارطاجيتها معكم جربتوها. قولوا لي نعرف واش كديروا داكشي اللي كندير ولا لا، واش كتعاودوا تجربوا les recettes اللي كندير ou pas. Donc اليوم ان شاء الله une nouvelle vidéo. صراحة انا نهار بديتو بكري غير ما صورتش ليكم، فقت المهم درت كاع داكشي اللي خصني ندير وخرجت. دازت عندي ماما، مشينا قضينا شي اغراض vite fait ورجعنا. Et دابا لقيتوني في الكوزينه، لبست طابليه. المهم المرة راني بدلت، ما لبستش الخضيضره، لبست هادي. كل مرة كنلبس شي وحده منوعه. Donc لقيتوني دابا غادي نحيد عليا غير الماعن اللي هنايا. صراحة اليوم هاد الايام كاملة عندي شوية chargé، donc غادي نحاول نشوف كيفاش نقاد le programme ديالي. Donc قلت لكم غادي نحيد الماعنات اللي عندي هنايا. ما بقاتش عندي الحريره، donc je pense نصايب une soupe و بغيت نصايب des tartes ديال الفريز. المهم هانتوما معايا، عندي aussi واحد الخرجه. المهم ما بلا ما نبقى نقول لكم كلشي، اكتشفوا معايا في la vidéo شنو غادي ندير اليوم. يلا à toute. Donc هنايا لقيتوني غادي نبدا ب les tartes هما الاولين. بغيت نصايب هكا des tartes aux fraises. خديت الفريز ديالي، غسلته، حيدت له داك الراس ديالو، غسلته مزيان ودايره يتقطر وغادي نقطعو. غادي نقطعو دابا طريفات، je pense des rondelles. المهم انا نشوف على حسب كيفاش غادي نحطهم في les tartes، وغادي ندير فيه شوية ديال le sucre vanillé صافي، ونخليه في الطاسه ديالو حتى نوجد la crème pâtissière. انا قطعت القياس ديالي هذا، خليت القياس، بغيت ندير عصير وغادي ندير فيه واحد نصيص ديال ال sachet ديال vanille غير باش كينسمو en même temps فاش كيبقى كيطلق داك الحلاوة ديالو، داك المذاق ديال la vanille. Donc صافي غادي نغطيها وغادي ندوز نصايب la crème pâtissière. Donc هنا une fois ديك la crème ديالنا كتولي عاقده، la crème pâtissière، صافي غنطفي عليها وغادي نزيد فيها واحد معلقه كبيرة ديال الزبدة صافي، وكنخلطوها. هاد المعلقة ديال الزبدة اللي كنزيدو كتعطيها واحد la texture زوينة و en même temps كتلذذها. غادي نحركها صافي، غادي نحيدها من فوق العافية وغادي نخليها غير بيد ما تبقاش هكا سخونة بزاف، وديك الساعات غادي نعمر بها les fonds de tarte ديالي. Et ها هو le résultat final ديال les tartes. Donc حطيت les fraises، bien sûr نتوما تقدروا ديروا زعما اي fruit، ماشي ولا بدا les fraises، mais انا غير حيت c'est la période ديال الفريز وكيعجبني الفريز داكشي علاش درتو. Donc voilà دابا غادي نغطيهم وغادي نديرهم في الثلاجة حتى يبردوا. Hey re les amis، ما عرفتش كتسمعوني ولا لا. عرفتي ما من الكوزينة ما عاودت هضرت معاكم حيت خرجنا دغيا دغيا. راكم عارفين دابا الزحامات اللي كيكونوا في الطريق في رمضان، كلشي خارج من الخدمة، كلشي كيتجارى وداكشي، عرفتي واحد stress خيالي. وكان خاصني نوصل l'atelier فين كنصايب les produits ديالي ديال ذكريات في الوقت حيت كيسدوا. Donc عرفتي واحد الجرا جري عليا نجري عليك جري عليا نجري عليك. Donc انا جالسة دابا كنساين اليوم la livraison ديال داكشي ديالي. ما بغيتش نوريكم exactement شنو هذا حيت غادي تعرفوا، ما بغيتش نوريكم زعما l'atelier شنو كيديروا، واخا اللور كيبان، ولكن داكشي ما عنده حتى شي علاقة مع داكشي اللي غندير انا. Donc voilà غادي ناخذ داكشي ديالي باش ندخل للدار ونهضر معاكم. هنايا بغيت ندير une petite salade هكايا مع الفطور. سلقت خيزو والبطاطا، نزيد عليهم ال maïs، fromage mozzarella اللي oups طيحت نصو في الارض اللي كيكون هكايا كويورات وقطعتو طريفات، شوية ديال الكينوا اللي كان عندي هنايا déjà مسلوق كنديره في الفريغو، غندير غير شوية حيت déjà عندي البطاطا باش ما يجيش داكشي معجنات بزاف. غادي نزيد عليها tomates cerises اللي قطعتها حتى هي هكايا طريفات صغيورين، وغادي نزيد شوية ديال les graines de courge، هذا الزريعه ديال القرعة الحمراء واقيلا، الحمراء voilà. وصافي pour l'assaisonnement غادي ندير شوية ديال les herbes، persil ومليحه وبزيره وشوية ديال الزويته، وغادي نخلط. شوفوا على حاله على الظلام حنا فيه، شعلين الشمع، يا ربي نكون كنحلم. هذه ساعة دابا ومقطوع الضو، ما فهمنا زعما رجعنا للعهد الحجري. ايوا نعاود عليكم كل خرافه. المهم اصلا ما تشوفونيش مع الظلام، ما تشوفوا هذا المنظر ديال الشميعات مقطوع الضوء في المدينة كاملة في ال quartier كامل، ما فهمتش شنو هذا الشيء. دابا هادي راه شي ساعتين واقيلا هو مقطوع، فطرنا بهاد الاجواء. ايوا هذا ما كان، ما عرفت شنو غادي ندير اصلا. كان جاية عندي صاحبتي normalement مورا الفطور، حتى ال réseau ما كاينش، كنعيط ليها زعما باش نعلمها نقول لها راه ما كاينش الضوء كذا هادي، حيت تجيب بنتها bébé، ما كنلقى la boîte vocale عندها حتى هي، ما عرفتش شنو هادشي. وحق الله مشكلة والله، حتى مشكلة هادي. عرفتي الضوء مهم، شي حاجة مهمة جدا في الحياة. les amis من البارح فاش تقطع الضوء صافي حتى انايا حبست التصوير. المهم غير باش نشرح لكم شنو طرا exactement. البارح تقطع الضوء في بزاف ديال البلايص في الرباط، حي الرياض، تماره، هرهوره، سيد العابد. المهم بقى مقطوع الضوء الليل كامل. et du coup كيف ما كتشوفوا حنايا هزينا موزيطنا ومشينا بتنا عند les beaux-parents، حيت ما يمكنش عرفتي كان تليفونات مديشارجين، ما كاينش ال réseau، ما كايناش connexion، عرفتي vraiment بحال شنو نقول لكم، الله يستر صافي. واحد الاحساس البارح راه ما يمكنش، عرفتي كتشوفوا الدنيا خاوية والظلام، ومهم يا ربي السلامة. donc صراحة ما كنتش عواله غادي نصور اليوم، راكم شفتوا البارح زعما كنت باغا ندوز معكم la journée ديال البارح، وكانت غادي تجي عندي صاحبتي وداد في مورا الفطور هي وبنتها وداكشي، ودي الساعة ما كتبش حتى المرة اخرى ان شاء الله. donc داكشي علاش sûrement la vidéo غتكون جات قصيرة، donc قلت نكمل لكم حتى لهاد النهار هذا نيت عندي ما يدار. لقيتوني دابا غادا عند ساره برايسلي shoot باش ندير un shooting ديال رمضان و en même temps ديال l'anniversaire ديالي، حيت عيد ميلادي نهار السبت، و بغيت ندير هكايا un shooting anniversaire thème رمضان. donc انا صراحة مازال غادا بلا ماكياج بلا حتى شي حاجة، حتى تماك عاد نتماكيا et نتوجد. المهم انا نصور لكم لقطات شوية وهادي، و en même temps اليوم فاطرين برا aussi، donc نصور لكم aussi باش نكملوا هذا ال vlog هذا بسلام. j'espère ما يتقطعش الضو حتى اليوم. شوفوا هنايا في الاستوديو ديال ساره، كاين عندها بحال un petit dressing ديال الحويجات، الا بغيتو ديروا هكايا des shootings مع وليداتكم ولا شي حاجة. كاين plusieurs هذا plusieurs robes وداكشي les accessoires حتى هما. et pareil هنايا شوفوا داكشي ديال les bébés شحال زوين، trop mignon. c'est bon انا درت الميك اب هنايا، عرفتي جيت هنايا درت الميك اب، ما عرفتش يبان لكم مزيان ولا لا، mais je pense في les photos غادي يبان احسن. donc دابا كنساين غير تسنيم وماماها وداكشي كيتصوروا حتى هما. et ما عرفتش صورتها لكم ولا لا، المهم انا غنشوف واش صورتها لكم ولا لا. عرفتي واحد البنوته غزيوله كتحمق ما شاء الله. صافي باش après ديك الساعات حنايا le tour ديالنا. تسنيم شحال عندك من عام؟ 5. ويتي ويتي هادشي زوين هاد الزات ديالك. ها هي اللبسه الاولى، لبست هاد الجليليبه في ال rose fuchsia ودرت العكر تا هو شوية هكايا في هاد les tons. Donc غادي نبداو بهذا، عاد après غادي ندير اللبسه الاخرى. هاد le studio اللي عقلتو راه ديما كنمشي عندهم، كندير عندهم pas mal de shootings، راهم كاينين في ديور الجامع في الرباط. الا كنتو باغيين ديروا بحال هاد le shooting هذا هكايا في le thème ديال رمضان نتوما ولا famille ديالكم ولا شي حاجة، غادي نخلي لكم لتحت في صندوق الوصف la page ديالهم. شوفوا الفكرة اللي دارت ليا ساره مع رمضان و l'anniversaire، درنا shooting anniversaire gâteau زعما طبيصيل ديال التمر فيه الشمع. وهذا c'est le petit gâteau اللي كومونديت باش نتاوا نديرو. Donc كيف ما قلت لكم le shooting ديال رمضان كاين ب 250 درهم الا كنتو غتجيو لابسين اللبسات ديالكم، و ب 300 درهم الا كنتو غتلبسوا من عندها اللبسات. راه عندها بزاف ديال اللبسات اشكال متنوعة، وكدير لكم un tirage ديال une photo. اي فاش سالينا الفطور مشينا كيف ما قلت لكم فطرنا على برا. كانت اول مرة غادي نفطر هذا رمضان هذا على برا، اول فطور على برا، نبدلو شوية. جينا اليوكا سوسي ديال حي الرياض. من العام اللي فات كنا جربنا شي 3 المرات صراحة، وكان كيعجبنا الفطور و rapport qualité prix زوين بزاف. عرفتي vraiment عندهم un choix كبير في le buffet، كيكون un buffet فيه كلشي، les salades، les plats، les sushis، المملحات، كلشي. هنا راه ما صورتش لكم كلشي، والعواصير وداكشي كامل. صراحة vraiment الا كنتو باغيين هكا يتبدلوا هكا تمشيو en famille ولا entre amis ولا شي حاجة، c'est un bon coin. غنخلي لكم في صندوق الوصف la page ديالهم ولا numéro التليفون الا كنتو باغيين تمشيو، حيت خاص ولا بدا la réservation. وهذا ما كان، نتمنى تكون عجبتكم la vidéo ديال اليوم. ما تنساوش تخليو لي les commentaires ديالكم كي جاتكم la vidéo، قولوا لي واش نتوما تقطع عليكم الضو ولا لا. نتلاقاو في la vidéo الماجيه، bye.